يلا. مرحبا عمو. أهلين عمو. أنا فوقك جارك. تسكنين فوق جديد يعني؟ ايه عمو. نزلت أنا لتحت على المول، مسكر المول، في عندك خبز؟ بدك خبز؟ ايه. من وين انت عمو؟ أنا من لبنان. من لبنان؟ لكن مو تكرم علينا عمو، دخيل امك انا، يلا جاي. من لبنان انت؟ شو عم تسوي لك؟ شو بدك اعطيه خبز؟ شو عم تسوي؟ لك ايش بك يا زلمة، نسيت ايش سووا اللبنانيين بالسوريين بس بدك تعطيه خبز؟ شو سووا اللبنانيين بالسوريين؟ شو ما شفت الطفل اللي حرقوه، ونسيت الجيش عم يسوي بالسوريين وقتل وتعذيب، وهذا لسه بدك تعطيه خبز؟ سؤال احمد، انت بتعرف شو الفرق بين ابن الاصل وقليل الاصل؟ لك بعرف، بس اني خلص هذا السوري واللبناني، اذا هن قليل الاصل فنحن مو مثله. زيك عمو، شو بلزمك؟ تعال عنا ماشي؟ أسلم. لك دخيل قلبك عمو، يلا. سوريتي هويتي وهج الشمس بيتي، والغيم اللي بيروي الأرض شربان رجوليتي، والسوري وقت بيخلق باسمه المجد بينطق، سوريا بيتعلق أي أمه الحنون.